احنا هلا لو 22 مش هيك اليوم؟ صرنا 22 بعنا 22 الساعة 11 بالليل، ماشيين بنص الثلجات مبسوطين كتير، نازلين هلا نشرب نبيد وناكل بزورات وزعينكم كلكم. شوفوا علو الثلج قديش، بعدها عم تكب ثلج لهلا. كل واحد ما طلع معنا خسر كتير، نحن كتير مبسوطين. لايكو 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 هون كيف عم بقطع لايكو يا ويلي. لا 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 طلع وجده يا جو، يطلع يصفر. هذا ايفو امبريزا. لا ايفو امبريزا ما شفت تضويته انا عم شوفه من السلولار. لايكو على الثلج، لايكو كيف عم تكب ثلج طلع مظبوط. لايكو جبل الثلج لايكو. شوفوا جبل الثلج، لايكو السيارة. هذا نايم هون لأنه مش قادر يتحرك.